أدان التجمع اليمني للإصلاح اليوم الأحد التفجير الإرهابي الذي استهدف موكب محافظ محافظة عدن الأستاذ أحمد حامد لملس. وقال نائب رئيس الدائرة الإعلامية للتجمع اليمني للإصلاح الأستاذ عدنان العديني: ندين الحادث الإرهابي الجبان الذي استهدف موكب الأستاذ أحمد لملس محافظ محافظة عدن في التواهي. وطالب العديني الجهات المختصة بسرعة القبض على الجناه والتحقيق معهم وتقديمهم للعدالة.